حضراتكم، ازيكم يا احلى ناس؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. النهارده بقى مش عايزاكم تنسوا اللايك، وتنسوا ايه، ما تنسوش اللايك ولا تنسوا الشير، و يعني تدوني تعليقاتكم كده على الحاجة اللي انا بعملها، اذا كانت عاجباكم، اذا كنتوا محتاجين حاجة تانية اعملها وتشجعوني يعني. فنشوف النهاردة ايه بقى. الفلفل الاحمر اللي هو هريسة الشطة. ايه بقى هريسة الشطة دي؟ زي ما انتوا شايفين فلفل جميل اهو احمر، الحقيقة هو بيتباع ب15 جنيه في السوق، جميل جدا اهو زي ما انتوا شايفين. انا بعمل ايه بقى؟ طبعا ما بخليش العنقود الاخضر ده، بشيله بقطعه بالسكينة خلاص، وبيبقى ايه، بيبقى كده، بيبقى بالمنظر ده. وبعد كده بقى طبعا برضو بقطعه حتت صغيرة كده علشان هفرمه في الكب. ولازم يبقى حتت، يعني القرن ده ممكن يتعمل على 3 مثلا، لكن ما تقطعوش صغير قوي، لان ما بتقطعي الحاجه صغير قوي تيجي تحطيها في الكبه، الكبه ما بتهرس بسرعه. دلوقتي كمان معايا هنا اللي احنا هنعمل لنا الخلطه بتاعه الفلفل الهريسه، هريسه الشطه. معانا توم وملح وخل وزيت بس. هنحط نص كوبايه خل برضو، وهنحط نص كوبايه زيت، ولو عايزه تحطي اي نوع من زيت ذره، زيت عباد الشمس اللي انت عايزاه. وهنخلطهم مع بعض في الكبه، وبعد كده هنحطهم في اكياس ونفرزهم. تمام. ان شاء الله اوريهولكم لما ابتدي احطه بقى في الايه، في الكب. زي ما انتم شايفين دي الهريسة عملتها في الكبة. بصوا بالمنظر ده كده، حطيت عليها ايه، زيت وشوية خل، وحطيت معاها كمان ايه، الملح والثوم. ملح وثوم وخل وزيت، خل بسيط جدا بس عشان ايه، الكبة تشتغل زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده بقى بنبتدي ايه، نشيلهم في اكياس بالمنظر ده كده. يعني انا بحطهم بقى كده في الكيس اهو، وبفضي الكيس من الهواء اهو، ونشيله بقى في الفريزر. تعملوه كده ان شاء الله، لان طبعا ده موسم الفلفل الاحمر. نعمل الهريسه دي ونسيبها في الفريزر، بتقعد فتره كبيره طالما عليها مواد حافظه اللي هو الزيت والملح. الملح ماده حافظه، والزيت كمان. فان شاء الله يعني تعملوه، وان شاء الله يبقى زي الفل.